أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرج خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد. فول وجهك जी बुलंद आवाज से पढ़िए. فول وجهك شطر المسجد الحرام. حرام. حرام. وإنه للحق من ربك. وإنه للحق من ربك. وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة. لئلا يكون للناس عليكم حجة. لئلا لئلا يكون للناس عليكم حجة. لئلا يكون للناس عليكم حجة. لئلا يكون للناس عليكم حجة.
لي- لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني. إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ولأتم نعمتي عليكم ول- ولعل ولعلكم تهتدون ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ول- ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون ولعلكم تهتدون. ولعلكم تهتدون अब दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك. وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة. لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني. فلا تخش إلا الذين إلا الذين ظلموا منهم إلا الذين إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
تهتدون. ولأتم ولأتم أتم نعمتي عليكم ول- ولعلكم تهتدون. ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ولأتم ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.